دائما مع مفروشات خيشان لتجهيز العرائس. خوتنا، أمسية طيبة للجميع، مرحبا بكم عندنا في فيديو جديد. الحباب، دخلتنا variation تاع tapis جديدة، بسم الله ما شاء الله. طلعوا لنا الفيديو هذا، بارك الله فيكم، راه كاين بزاف جديد وبزاف مفاجآت ان شاء الله. نبداو على بركة الله. خوتنا، دخلتنا tapis هذه جديدة، تجي double face. دور شوف يا يوسف، voilà كيما راكم تشوف فيها خوتنا، هذه تجي double face. دور هذه خوتنا، فيها تاع ال chambre وفيها تاع الصالون، تجي في style بربوري، حاجة ما شاء الله bien finie كيما راكم تشوفوا فيها. على القراني تجي بالحاشيه وتجي باهيه خوتنا. هذه فيها 1.60 على 2 متر، فيها متر و60 على مترتين تاع chambre. هام les couleurs اللي فيها، كمية محدوده، ما كانش منها بزاف بزاف. زيد وعندنا تاع الصالو تاعها، دخلتنا ثاني في تاع الصالو تاعها ثاني ما شاء الله، فيها 3 sur 2، فيها 3 مترات على زوج. voilà خوتنا، طلعوا لنا الفيديو هذا، بارك الله فيكم، دعمونا بال partage وحنا علينا les prix ان شاء الله. عنوان المحل، رانا متواجدين في الكوشة في القوارير خلف طبيب صحراوي، والله ديروا في Google Maps يجيبكم حتى لعندنا ان شاء الله للمحل. voilà ال tapis تاع ال chambre هذه درنا لها ب 240، 240 الف، 240 الف، والكبيرة تاعها درناها ب 340. زيد دخلتنا خوتنا هذه tapis تحفه، tapis باهيه بزاف بزاف، هذه تجي خفيفة وتجي سهلة للغسيل. voilà هاي كيف تجي من تحت antidérapant، تجي 3 pièces، فيها tapis تاع chambre وزود les descendants. السلام عليكم، ما شاء الله، بارك الله فيك اختي، دعمونا غير بشوية partage برك. زيد فيها les couleurs، ربي يبارك خاوتنا، فيها des couleurs ما شاء الله، تحفة تحفه. وهذه تعطي لك deux couleurs كي يضرب فيها الضوء. زيد voilà يعني هذه دخلوا لنا فيها les couleurs خوتنا، ربي يبارك، des couleurs تاعها ما شاء الله. même تحبي تغسليها في machine à laver والله سهلة الغسيل خلاص، وما تجيش خشينه، تجي خفيفة هذه. الزيت خوتنا، دعمونا بال partage هذا برك، بارك الله فيكم. هذه تاع ال chambre خوتنا، ودخلتنا arrivage جديدة تاع الصالون. هذه خوتنا تجي محفره، تجي محفره، تجي باهيه بزاف بزاف. هذه تاع صالون فيها 3 مترات على زوج. هاي كيف تجي ثاني، تجي فيها tapis، فيها هذه تجي خفيفة خلاص، باهيه باهيه خوتنا هذه، الله يبارك فيكم ما شاء الله، بارك الله فيك. الزيت خوتنا، بمناسبة حضور شهر رمضان إن شاء الله راح نفتح لكم showroom spécial les tapis، خاص بالطابيات. يعني أي وحدة ولا أي واحد خاصو les tapis، سوا في l'importation ولا في local، راه متواجد عندنا إن شاء الله. voilà زيد les couleurs. لا عندك les tapis تاع salon couloir يجي مع بعض، الله يسترك. كاين اختي، كاين tapis couloir في ال 3D ولا ال 1.60 ولا 3 sur 2، راه متواجد عند مفروشات خيشان بكل انواع ان شاء الله. الزيت هذه عندنا في ال rose هكذا خوتنا، هذه تجي ضاويه بزاف. هذه خوتنا ال métrage تاعها ولا dimension فيها 3 مترات على زوج، هذه في تاع الصالون. الزيت كيما نذكركم هذه تجي خفيفة، تجي سهلة للغسيل ثاني. الزيت دعمونا بال partage خاوتي، دعمونا بال partage برك، بارك الله فيكم. وين جاي المحل؟ رانا متواجدين في الكوشة في القوارير. او هذه الله يبارك، هذه قوة، هذه beige بال marron couleur ما شاء الله. الزيت عندنا هكذا noir بال gris تحفة ثاني. زيد les couleurs، زيد les couleurs. voilà عندنا ثاني في ال design هكذا noir بال gris موديل خلاف. الزيت واش رايك في هذه؟ ربي يبارك. يعني هذه خاوتنا فيها des couleurs ما شاء الله، فيها des couleurs كامل، ربي يبارك. زيد الزربيه تاع hall راهي كاينه عندنا اختي، عندنا الزربيه تاع hall، عندنا تاع الصالون، وعندنا ثاني تاع ال chambre. زيد عندنا تاع ال à carreaux هذه في ال noir بال gris. زيد راه كاين بزاف مفاجآت ان شاء الله. وبالمناسبة المسابقة ال partage راهي متواصله، يعني اللي راهي partager عنده هديه من عند مفروشات خيشان. ما شاء الله تحفة تحفه، هاد les couleurs عندها تحفه. زيد عندنا في ال rose ثاني هكذا. زيد زيد les couleurs، زيد les couleurs. عندنا هذه هكذا في style بربوري خاوتنا، حاجة classe، هذه حاجة classe، تجي noir بال gris. زيد واش راه دخلنا جديد عزيز من ثم؟ هذه couleur الاخرى. زيد زيد لنا واش راه دخل جديد خاوتنا. دخلنا ال bouti هذا جديد، يجي في ال matelassé، ال tissu تاعو ما شاء الله، يجي style plaid هذا خاوتنا. هاو كي داير يجي qualité تاعو ما شاء الله، ويجي bien fini. بدا فيه في quatre couleurs، 5 couleurs. voilà هذه couleur الاولى تاعو، هاو كيف يجي beige بال gris. عندنا ثاني في ال gris هكذا، عندنا في ال blanc، عندنا في ال à carreaux هذاك هاو. دوك نحط لكم الفوطوات تاعو خاوتنا. هذا ال métrage تاعو فيه 2 20 على 2 40، فيه 2 مترات و20 على 2 مترات و40. زيد بالنسبة للناس اللي سقساتنا على ال drap، ال drap deux places راه دخلنا بكمية ما شاء الله خاوتنا، دخلنا بكمية هائلة. زيد عندنا في ال marron، زيد عندنا بتاع les fleurs. هذا خاوتنا prix choc، راه غير ب 150,000 6 pièces. هذا تاع واش من سومه؟ هذا مش تاع 150، هذا لا هذا هو راه تاع 150. هذا خاوتنا tissu تاع فيتنام، عفوا غلطنا لكم في السومه، هذا راه 240,000. هذا تاع الفيتنام خاوتنا، tissu تاعو تاع فيتنام، ويجي bien fini 6 pièces، فيها ربع مخايد و la housse و drap، يجي 6 pièces. عطيني شو ال uni تاعو. الناس اللي سقساتنا على drap راه دخل خاوتنا، راه دخل بكمية ما شاء الله. عندنا في ال uni ثاني هكذا، كاين اللي يجي imprimé وكاين اللي يجي uni. زيد زيد les couleurs، زيد les couleurs، زيد les couleurs. خوتنا دعمونا بال partage برك، بارطاجيونا ال live هذا بارك الله فيكم. زيد اعطيني sorcier دبا، sorcier دبا، sorcier دبا. الحباب دخلنا sorcier دبا 4 pièces، يجي فيه sorcier دبا تاع حمام وفوطه كبيرة وفوطه صغيرة و babouche معاهم. افتح لي حبه ديرك، قطع حبه وافتح بين نوري لهم كيف يجي. زيد نذكركم بعنوان المحل خوتنا، رانا متواجدين في الكوشة في القويري خلف طبيب صحراوي. مرحبا بكم عندنا، مرحبا بكم. ال tapis تاع 250 زاد دخلتنا، زاد دخلت. زيد افتح افتح شو حبه كيف تجي. voilà خوتنا هاي كيف تجي sorcier دبا، يجيب les pompons وال tissu تاعو ما شاء الله، شعره تاعو ثاني ربي يبارك، ويجي bien fini تاع l'importation هذا خاوتنا. اعطيني الفوطه تاعو، الفوطه صغيرة وفوطه كبيرة. انفتح هذه الفوطه تاعو، زيد صغيرة، هذه صغيرة، افتح لي الكبيرة تشوف، وهذه الفوطه تاعو الكبيرة. زيد لي ال babouche، وهذا ال babouche تاعو ها كيف يجي، تسمى يجي 4 pièces هذا خاوتنا، فيه 6 couleurs. وريت شو les couleurs تاعو. voilà عندنا في ال bleu vert، وعندنا في ال saumon هكذا، عندنا في l'aubergine، وعندنا في ال rose، وعندنا في البوردو ثاني، البوردو ثاني راه كاين. زيد دخلتنا فوطه كبيرة deux pièces، تجي ensemble هذه خاوتنا، هذه ثاني تاع l'importation. افتح لي حبه تشوف هذه الصغيرة تاعها، وهذيك الكبيرة. افتح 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 افتح. افتح كيما راك يا عزيز باش يشوفها. voilà هاي كيف تجي خاوتنا، تجي à rayures وال tissu تاعها هايل هايل بزاف بزاف. deux couleurs. زيد لي ال couleur deuxième. couleur. فيها ال bleu، فيها ال grenat يا اخي. صح، زيد. كبيره. خلف لنا هذيك. صغيره. عطيني tapis كوزينه تاع رمضان، درك راهم يسقسيونا على صوالح رمضان بزاف. خاوتنا tapis كوزينه في ال trois pièces، هذه ثاني تاع l'importation خاوتنا، 3D ما شاء الله، antidérapant، تلصق في الارض هذه خاوتنا، تلصق في الارض هذه ما شاء الله، فيها واحد les designs ربي يبارك. اغسلي وعاودي هذه مدام، اغسلي وعاودي، شوف ربي يبارك كيف تجي ما شاء الله. هذه trois pièces خاوتنا، هذه trois pièces، هذا موديل الاول. مازال فيها les couleurs، زيد زيد les couleurs، زيد les couleurs. عندنا في البيج، عندنا في ال noir، عندنا تاع الفاكهه، تاع les épices، فيها كل موديل. زيد افتح لي ال modèle deuxième، طرطق من ثم يوسف. السعر من فضلك. هذه شحال رانا داير لها؟ 250 الف، 250، 250، 3 pièces. وعندنا تاع 200 الف وعندنا تاع 170 الف، فيها بزاف les modèles. ها كيف تجي من تحت خاوتنا، تجي antidérapant وتجي 3 pièces 3D. partagez لنا ال live، partagez partagez. زيد فيها des couleurs ربي يبارك، فيها des couleurs ما شاء الله. خلاصو les couleurs. وريني شو ال modèle deuxième عزيز. ما شاء الله بارك الله في اختي، دعمونا غير بال partage، دعمونا غير بال partage وحنا علينا les prix ان شاء الله. اعطيونا رايكم برك في ال showroom خاوتنا، يعني راهي ما شاء الله. افتح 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 افتح. فيها الزليجه، وفيها الزليج. voilà زيد زيد افتح لي تشوف هذاك الموديل. طرحتهم طرحتهم خاوتنا. دخلنا في الموديل هذا، هذا تاع 200 تاع 200 الف، ثاني يجي 3 pièces antidérapant في 3D، فيه زوج صغار وواحدة كبيرة. هذا درنا له غير 200 الف، 200 الف. عطيني les couleurs تاعو مثل ما يوسف. voilà زيد زيد les couleurs، زيد تاع les épices، فيه تاع الفاكهة، فيه الزليج. زيد هذا خاوتنا قلنا لكم يجي 3 pièces. عندنا ثاني les couleurs تاعو ما شاء الله. زيد l'essentiel خاوتنا فيه des couleurs بزاف، هذا ما قدرنا لكمش نوريه لكم. افتح لي الموديل تاع deux pièces مثلا. عندنا موديل كيفو وشن هي تجي في ال deux pièces، يجي في ال deux pièces. هاو كيف يجي، تجي فيه واحدة كبيرة وواحدة صغيرة، ثاني نفس ال qualité، يجي فيه antidérapant كيما راكم تشوفوا فيه. voilà deux pièces خاوتنا درنا لها غير ب 170، درنا له ب 170 الف. نفس les couleurs ونفس les motifs. زيد بالسياسة بالسياسة. تحية خالصة على العمال تاعنا راهم ساهرين معانا بارك الله فيهم. voilà نفس les couleurs. زيد الموديل تاع الكوزينة ثاني بال rideau تاعو ب les panneaux، راه دخلنا les couleurs تاعو. افتح لي les couleurs، افتح لي les couleurs يا يوسف. خوتنا كوزينه 3 pièces، وحده كبيرة زوج صغار ب les panneaux تاعهم، راهم زادوا دخلوا les couleurs تاعهم. رمضان تاع عام السنة ان شاء الله كامل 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 الزهي والكوزينه كامل. افتح افتح افتح. voilà هاو كيف يجي les panneaux تاعو، يجي 3D ثاني ما شاء الله. راهي بضاعة بقوة، وحنا دائما ان شاء الله نسعوا باه نجيبوا لكم المنتوج. والبضاعه غير القريفه ان شاء الله. voilà. اعطيني les couleurs، اعطيني الشيف، هات الشيف، هات الشيف، الشيف راه بقوه. هات الشيف، هات الشيف. ايه، هذه دخله جديدة فيها تاع المراة ها. حط حط شوف. كاين الشيف وكاين الشافه. زيد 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 les couleurs، زيد les couleurs، زيد. فيها بزاف les couleurs. فيها بزاف les couleurs خوتنا هذه. تكمل هي خلاص. و les couleurs تاعها حلوين كامل هادو. فيها بزاف. هذه تجي 5 pièces، تجي 3 pièces تاع كوزينه مع les panneaux تاعها. درنا لها غير 200,000 خاوتنا، 200,000 فقط، 200,000 عند مفروشات خيشان، 200,000 برك. فيها بزاف les couleurs. زيد، هروح تشوف، هروح تشوف. زيد، tapis تاع الصالون في 3D راهي متوفرة بكامل les couleurs خاوتنا. كاين تاع ال chambre وكاين تاع الصالون، فيها des couleurs ما شاء الله. كاين تاع 250 وكاين تاع 430 الف، تاع ال chambre وتاع الصالون في 3D راهم كاينه. ثاني بالنسبة للطابليه، الطابليه ثاني راهي متوفرة بكامل انواعها ان شاء الله، les couleurs، les motifs، les modèles، فيها بزاف عندنا في الموديل هذا ربي يبارك. يجي فيه زوج سرابت على les côtés لهنا وتجي imperméable، ما تفوتش الماء هذه خاوتنا، هذه ما تفوتش الماء. voilà، عندنا في ال marron، عندنا في الكروفات هكذا، عندنا في البيج، عندنا في ال bleu، عندنا هكذا، وعندنا في الموديل هذا. هذا يجي خشين شويه. voilà، كيما راكم تشوفوا فيه راهم دخلونا بزاف les modèles تاع الكوزينه. زيد السربيته تاع وجه هذه خاوتنا، افتح حبه ثاني تاع الشراشب، هذه qualité تاعها ما شاء الله. هذه خاوتنا تجي حنينه بزاف، هذه تجي حنينه. هذه تجي فيها صغيرة وفيها كبيره، فيها deux modèles، عندنا في الكبيرة وعندنا في الصغيرة تاعها. افتح لي تشوف واحدة كبيره. voilà، هذه الكبيرة تاعها، هاي كيف تجي، يعني تقدر تقول الزوره هذه ربي يبارك. وثاني qualité تاعها ما شاء الله، شوف الشعرة تاعها كيف تجي. زيد افتح لي quatre pièces ثاني دخلتنا جديده. افتح خوتنا، هذه تجي paquet كيما راكم تشوف فيها، سواء تاع عرايس والله تاع دايما والله تاع l'importation. هذه ثاني تجي quatre pièces، تجي dégradé في les couleurs. درنا لها غير ب 130 الف، 130 سربيتا quatre pièces 130 الف. هام les couleurs تاعها. زيد زيد les tapis تاع الولاد، افتح les tapis تاع الولاد، افتح افتح لنا ال tapis تاع الولاد اللي سقسونا عليه بزاف، راه متوفر خوتنا. ال tapis تاع l'enfant فيه متر ونص على مترتين، فيه les designs ربي يبارك، سوا دراري ولا بنات. زيد زيد، هذا درنا له خوتنا غير ب 150 الف، 150 150. زيد زيد les couleurs يوسف، زيد les couleurs. عندنا تاع دوره هكذا موسمها ماشا. ها زيد تاع ماشا، عندنا تاع ال princesse هذه واسمها فله، هذه فله. عندنا تاع فله، عندنا تاع القطة ثاني، تاع القطوط راهي كاينه خاوتنا. زيد عندنا تاع واش اسمها هذه؟ Frozen، هاي Frozen كاينه. زيد princesse كاينه ثاني، princesse كاينه خاوتنا، كل خير ان شاء الله راه كاين. princesse، دورا، ماشا، كاين كل خير ان شاء الله. descente 3 pièces راهم كاينين، descente 3 pièces، tapis couloir، tapis chambre، salon، راه كاين كل خير ان شاء الله خاوتنا. les couettes، les couvertures ما شاء الله. بارطاجيونا الفيديو هذا يطلع ال maximum، بارطاجيونا غير الفيديو هذا بارك الله فيكم. نزيدو نذكركم عنوان المحل، رانا متواجدين في الكوشة في القويري خلف طبيب صحراوي. زيد هذه تاع l'alphabet، هذه تاع الحروف هذه voilà بالفرنسيه. زيد l'essentiel خوتنا فيها بزاف les motifs. هذه درنا لها غير ب 150 الف، تجي antidérapant 3D. طلعوا لنا الفيديو هذا خوتنا، طلعوا لنا الفيديو هذا بارك الله فيكم. زيد رانا مع ترتيبات المحل، عن قريب ان شاء الله راح نبدلوا لكم الديكور كامل كامل. l'essentiel. خوتنا، هذا واش راهي دخلت لنا سلعه اليوم. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.